السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة على رسول الله. أهلا وسهلا بك سيدتي الجميلة، مرحبا بك، أهلا وسهلا بهذا الفيديو هذا وبهذه القناة هذه وبهذا المحتوى هذا تحت اسم لك سيداتي، اللي غتقدم لكم فيه الوصفات صحية طبيعية، وصفات مفيدة، وغتقدم لكم كذلك حيل وأفكار اللي غتنفعك في حياتك اليومية إن شاء الله. في هذا الفيديو هذا غادي نقدموا ان شاء الله سيرو صحي طبيعي لعلاج سؤال او ما يسمى بالكحه الدارجه ديالنا، وبمكونات صحيه طبيعيه. غنتقاسم معكم المكونات اللي غنخدموا بهم ان شاء الله السيرو الصحي الطبيعي لعلاج السؤال. عندنا الثوم، عندنا القرنفل، عندنا الزنجبيل طري، عندنا الخرقوم طري، عندنا البزار الاسود، وعندنا الحامض. وباش نخلطو عندنا العسل ديال الكاليبتوس، عسل صحي، وعندنا زيت الزيتون تكون صحيه بيو. ان شاء الله نبداو على بركه الله، ناخذوا القنينه ديالنا باش غنخدموا فيها ان شاء الله الوصفه. بسم الله، نبداو على بركه الله. نبداو بالحامض، حيت هذا المكون هذا شويه كبير باش نقطعوه ونحطوه في هذه القنينه. اولا نحيدوا الراس الحامض، نقطعوا دوائر تكون رقيقه. بسم الله بسم الله. حامض صحي صحي بزاف بزاف بزاف، نزلات البرد الكحة وفيتامين، وتبارك الله دابا الحامض راه موجود بزاف في السوق. كنقطعو الحامض دوائر رقيقة باش تندمج ان شاء الله مع باقي المكونات. حامضة شاد حامضة، تقطع دوائر رقيقة جدا، نحطوها في القنينة ديالنا. بسم الله وبالشفاء. حطوا الدوائر هنا، هاد العظيمات حيدوهم الا ما بغيتوهمش، انا راه خليتهم. هما العظيمات حيدوهم. بعد ما قطعنا الحامض غادي ناخدو الثوم، 3 فصوص ديال الثوم كافيه ان شاء الله. تبارك الله المغربيات راه حابات بزاف، تبارك الله عندهم بيض تقال، غادي يعرفوا ان شاء الله يطبخوا معنا هذه الوصفه هذه. وفي التعاليق غادي تخليو لينا الراي ديالكم والنتيجه ان شاء الله، وبالصحه والراحه. الثوم نحاولوا ما امكن نحلوه غير شويه من الراس، نديرو 3 كافيين ان شاء الله. تقطوهم شويه بالسكين حتى هما غادي نوضوهم، 3 كافيين. هاد الحاجه الا تزادت على حدها كتولي غير صحيه. ناخدو كلشي عيننا ميزاننا. نحلو شويه الراس على 4 بحال زائد، وفي الوسط نتقلبوها شويه باش تنسجم مع العسل ومع زيت الزيتون ان شاء الله، ومع باقي المكونات ينسجموا مع بعضياتهم. كما كتشوفوا هنا الثوم راه صحي بزاف بزاف، غير ما نكثروش منه. تقلبوا بحال هكا في الوسط ديال نحلوه. نحطوا وحده من هنا، نحطوا وحده من هنا، وحده من هنا، وحده من هنا. اذا اش بقى لينا؟ الزنجبيل طري ومعروف صحي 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 بزاف بزاف بزاف. عنده فوائد كثيره صحيه للجسم ديالنا. نقطعوه حتى هو دوائر صغيره رقيقه. بسم الله.
دوائر رقيقة، ناخدو غير طرف، تاخدو غير طرف كافي ان شاء الله. انا حاول نقطعهم بطريقة رقاق. الا بغيتي تحكوهم حكوهم، تحكو الزنجبيل وتحكو الخرقوم الطري الا بغيتو، الا ما بغيتوش ديروا لهم غير بحال هكذا من الافضل، بحالهم بحال الحامض، دوائر دقيقه بزاف. بسم الله. نحطو الزنجبيل ديالنا، بحال هكذا مع الحامض ومع الثوم، وضعنا في القنينه ديالنا. الان غادي ندوزو للخرقوم طري. الخرقوم طري كذلك معروف بفوائد كثيره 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 على جسم الانسان، وصحي بزاف. كاين اللي كياخذوه على شكل مكمل غذائي جليل الصحه، تيعزز المناعه، مزيان العظام، فيه فيتامينات بزاف. تبحثوا عليهم الحمد لله كلشي موجود. تبحثوا على فوائد ديال الخرقوم باش تاخذوا فكره اكثر. هنا قطعت الخرقوم طري لقطع او دوائر رقيقه كذلك، غنوضعوهم في القنينه ديالنا كما كتشوفوا. حنا وضعنا الثوم، الحامض، فصوص ديال الثوم، وضعنا الزنجبيل والخرقوم. الان غادي ناخذ واحد 7 ديال القرنفلات، 1 2 3 4 5 6 7. ناخذ 7 القرنفلات نوضعوهم حتى هما في القرعه ديالنا. والبزار ناخذ طبيعه الحبات كذلك، عزيز عليا رقم 7، ولكن ما نديروش اي حاجه، عندنا ميزاننا منقصوش الحد. هنا ان شاء الله وضعنا تقريبا جميع المكونات ديالنا في هذه القرعه هذه. الان شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ زويته بلديه، كان ما تكثروش فيها بزاف، زويته بلديه. حبذا لو تاخذوها من شي بلاصه معروفه، تكون زيت صحيه طبيعيه، لان الا ما كانتش طبيعيه ما كانتش صحيه راه كدير مشاكل في الجسم ديالنا. اذا غادي ناخذ معلقه كبيره تاع زيت الزيتون، ما تكثرش بزاف باش ما تسببش لكم غثيان. معلقه كافيه ديال زيت الزيتون، زيت البلديه. والان غادي نختمو بالعسل ديالنا، عسل حر، عسل ديال الكاليبتوس، صحي بزاف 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 طبيعي. وانا كناخذو بزاف في الفصل ديال الشتاء، فصل الخريف وفصل الشتاء. زوين بزاف الكاليبتوس، يعني معروف مزيان البرد والفيروسات، يعني رائع جدا جدا. شنو غادي ندير دابا؟ غناخذ العسل ديالنا وغادي نكبو بحال هكا على المكونات. بسم الله بسم الله والصلاة على رسول الله. ان شاء الله بالصحة وبالشفاء يا ربي من جميع الامراض، ونعززوا المناعة ديالنا في هذا الفصل الشتاء. وصفة رائعة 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 لا يعلى عليها. المكونات اللي حطينا كلها صحية: حامض، ثوم، زنجبيل طري، خرقوم طري، قرنفل، البزار الاسود، وزيت الزيتون غير معلقه وحده ما تفوتوهاش باش ما تسببش غثيان، والعسل حره. تقدروا ديروا عسل حره عاديه، تقدروا ديروا عسل ديال الليمون، تقدروا ديروا عسل الدغموس، تقدروا ديروا عسل ديال الكاليبتوس. انا كنفضل عسل الكاليبتوس، ولكن نتوما اللي وجد عندكم غيكون احسن. ناخذ ولا العسل ديالنا
وغادي نسدو القنينه ديالنا مزيان. هاد القرعه غنسدوها مزيان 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 باش تحافظ لينا على هاد المكونات ان شاء الله، ويصبح عندنا سيرو صحي طبيعي لعلاج السعال هي الكحبه الدارجه ديالنا المغربيه. اذا هنا سيداتي الجميله، هاد الوصفه هذه راها ليك ان شاء الله تستفدي منها وتفيدي منها الناس اللي كتعرفيهم. واحد الملاحظه بالنسبه للاطفال، ما تعطيهمش السيرو اللي فيه العسل اقل من عام. الاطفال اللي عندهم عام واقل من عام ما تعطيهمش السيرو فيه العسل. ان شاء الله مره اخرى نبارطاجي معك السيرو خاص بالاطفال. سيدتي الجميله، ما غادي ندعك ان شاء الله، نقول لك بالصحه والراحه وبالشفاء العاجل. عجبك الفيديو ديري جيم وديرنا خلينا شي تعليق زوين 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 باش تشجعونا ان شاء الله. ومره اخرى مرحبا بك فلاكي سيداتي.